بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سعادة الشيخ مسلم بن سعيد المحروقي والي صور المحترم، حضورنا الكريم أهل الشعر وأحباؤه ومتذوقيه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها نحن نلتقي بكم مجدداً في اليوم الثاني من أيام مهرجان الشعر العماني العاشر من هذه الولاية العريقة بتاريخها وأمجادها وعبق تراثها. حفلنا الكريم مشاهدينا عبر قناة عمان الثقافية، من هنا من مركز فتح الخير الذي سيبني بإذن الله تعالى عن فعاليات وأنشطة ثقافية في الأيام المقبلة بعد إعلان جهوزيته، إلا أننا ننتهز فرصة وقوفنا أمام هذا الرمز الثمين فتح الخير، وننطلق أمامه معلنين عن تفاصيل فعاليات أماسي المهرجان وأسماء الشعراء الذين يشاركوننا اليوم وخلال الأيام المقبلة من أيام مهرجان الشعر العماني العاشر. ومن جميل العرف أن يكون للمهرجان ضيوف من الشعراء إلى جانب المشاركين، وفي أمسيتنا الليلة سنحتفي بضيف عزيز على الشعر وأهله، شاعر من مواليد ولاية صلالة، حاصل على درجة الليسانس في الآداب من جامعة بيروت، شارك في العديد من الأمسيات واللقاءات والمحاضرات، وله العديد من القصائد الجميلة التي تغنينا بها وما زالت راسخة في آذان مستمعيها. إنه الشاعر الشيخ أحمد بن محسن الغريبي، فليتفضل. ينساب عشقك عطرا في شرايين، يا مرفأ النور، يا مهد الميامين، يا غرة في جبين الشرق ناصعة، حيتك قافيتي نشوى فضميني. ترقبونا مع أروع القوافي وأعذب بحور الشعر في الفترة من الرابع وحتى السابع من ديسمبر بولاية صور في ميدان فتح الخير. مهرجان الشعر العماني العاشر، وزارة التراث والثقافة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. سعادة الشيخ والي ولاية صور، أيها الأحباب، يسعدني أن أتقدم بجزيل الشكر وعظيم الامتنان إلى وزارة التراث والثقافة على دعوتها لي أن أكون من بين ثلة من المثقفين والشعراء المخضرمين الذين لهم الباع الطويل في الشعر والأدب والثقافة، وإن وضع اسمي مع الشعراء فإنني في الحقيقة لست بشاعر،
وهذا هو المصنف الذي أصدرته قريباً، مدعياً بذلك لأن الشعر سلمه طويل لا يبلغه من قال بيتاً أو بيتين أو قصيدةً أو قصيدتين، لكنني أدعي بأن هذا المصنف يعالج قضايا محسوسة في مجتمعنا، وسأتعرض إليها بإذن الله سبحانه وتعالى بعد أن أمر على حورية العين. حورية العين ذكرى، ذكرى من مهرجان الشعر العماني الثالث الذي أقيم في صلالة. كان لي زميل معروف أبياته الشعرية هنا على هذا المسرح، هو الذي كتب هذا الديوان وأهداه لي. نتحدث عن حورية الشعر صور، فصور في ذاكرة الشاعر وغيره، في ذاكرة أهلها محبة ومحبين لها. أبدأ بالقصيدة التي كتبتها في حورية البحر صور، وفاء لها من صلالة، من أهل صلالة. أقول فيها سلام إلى صور العفية مردفة، سلام إلى صور العدية مردفا بنانا. نانا نانا هو لحن جميل من ألحان محافظتنا، لحن هادئ يميل إلى الرثاء من غيره. الناصر البلال هو الذي ذكرني، ناصر البلال هو الذي ذكرني بأن أعود إلى هذا الرثاء، هذا الرثاء الذي أثار في نفسي وهجاً كاد أن تدمع منه عيناي. فتذكرت الشطر الأول من معلقة امرئ القيس، حينما قال في مقدمة: قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي. فما الذي أبكاك يا امرأ القيس؟ ما الذي أبكاك؟ أبكتك تلك الذكرى، أبكتك تلك الذكرى. ولذلك خاطبت مخاطبيك بأن يبكيا معك. قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي. فتذكرت ناصر البلال، وما كنا من أيام نقضيها في أيام تقييم قصائد شعر، تذكرته وكادت عيناي أن تتدفقا دمعا. ولهذا أقدم هذه القصيدة مهداة إلى أهل صور وإلى الراحل ناصر البلال، وأقول فيها: سلام إلى صور العفية مردفى بنانا. وهبوت الهبوت معروفة لدينا، وهبوت ولحن عازفة، سلام لها ما أودعته صلالة
من الحب إن قلبت جاء مصنفا، فكلتاهما قد جاور البحر أزمنا، ترنم في موج له وتعطفا، فتلك صوار في اصطفاف مدرع، وتلك نخيل كالجنود مصففا، فتلك صوار في اصطفاف مدرع، وتلك نخيل كالجنود مصففا، نزف إليها في ابتهاج أحبة بشعر أتى للمهرجان مؤلفا، له من مقال للنفوس إراحة، فطف بالقصائد والقوافي طائفا. عمان لكم أزكى السلام تحية، مقامك لا يخفى لمن كان عارفا. منار لكم أزكى السلام تحية، مقامك لا يخفى لمن كان عارفا. منار لكم أزكى السلام تحية، مقامك لا يخفى لمن كان عارفا. إليك أياد بيض تعشق تربكم، وتهرع إن ناديت كالخل بالوفا، ونفس تتوق إلى السمو بعزة، وتأنف من سوء الخطاب ولو خفا، ونفس تتوق إلى السمو بعزة، وتأنف عن سوء الخطاب إذا جفا. غبيراءنا فخر لمن شاء يستبن، غبيراءنا فخر لمن شاء يستبن، هي الصدر باد ما له فينا قفا، هو الصدر باد ما له فينا قفا. بناها الأولى ثم الجديد بعهدنا، بسلطان شعب حال ظلمتها صفا، صفاء إخاء لحمة من واحد، صفاء إخاء لحمة من واحد. وما ظننا فيما سوانا قد خفى، فيا ربنا احفظ عمان وأهلها وسلطاننا ظلا ظليلا وارفا، وعربا لنا من إخوة أو جيرة، لهم مننا قل السلام مرفرفا. هذه هي القصيدة التي وضعتها في هذا المقام. أحبتي، كنت كما ذكرت أن المصنف الشعري الذي وضعته لا يرقى إلى مستوى كبير في مصاف الشعراء، لكنني أدعي أن قصائده تعالج حالات في حالنا الاجتماعي، في وضعنا الاجتماعي تعالج حالات، منها على سبيل المثال لئلا أطيل
حقيقة، فهي في هذا المصنف 41 قصيدة، عدد منها في الجانب الوطني، في الجانب الوطني، وهي مجموعة منها، ومنها في الجانب الاجتماعي، ومنها في الجانب الوصفي، ومنها في الجانب السياسي، لئلا يقال أن الشعر العماني لا يمس حال الأمة بأي حال من ذلك وأنه منغلق على نفسه. لا، ليس إلا وهما، فإن الشعر العماني يعالج ويضع يده ويتلمس قضايا الأمة بعيدا وقريبا. إذن أيها الأحبة، أقول من ذلك أقول من هذه القصائد أولا في الوطني، أولا في الوطني، والوطن ما قلناه فيه لا نعيده، لأننا يكفينا شهادة غيرنا على ما قام في هذا الوطن العزيز بقيادة مولانا صاحب الجلالة حفظه الله ورعاه، ويكفي من ذلك بيتا واحدا قلتها وشهدت لك الظمأ بماء ترتوي في ريفها أو كانت البيداء. الماء يكفي أن هذه الظمأ التي لا ترتوي في ماضيها أنها شربت في عهدك وارتوت في عهدك، ناهيك عن الأمور الأخرى. هذه شهادة من لا عقل له، فكيف بشهادة من له عقل؟ أخرى في الاجتماعيات التي أهم قصيدة فيها معالجة وضع المربيات لأبنائنا الذين نضعهم في أيدي هذه المربيات الأجنبيات، ونقول في ذلك: أين أمي؟ الطفل يتحدث عن نفسه فيقول: أين أمي؟ إنني طفل رضيع لست أدري أين أمي؟ أين أمي؟ ها أنا قد خرجت إلى الحياة بعد حمل قل من يعرف عناه، طبت من صوت المؤذن ونداه، وأبي يعلو من البشر دعاه، موكب قد شعشع النور وراه، إنني طفل رضيع لست أدري أين أمي؟ أين أمي؟ لم أكد أحبو وها أمي عن الدار تغيب، فدنا مني لتو ذلك الوجه الغريب، ما به در ولا عطف الأمومة يستجيب. أترى أمي تبدل وجهها ذاك الحبيب؟ أترى أمي تبدل وجهها ذاك الحبيب؟ أم غدت طيفا فما لي منها اليوم نصيب؟ أين أمي؟ كم مربية غدت أما لي، تذهب الأولى فأخرى تأتي، تهتو لا أدري من الأم هي، خلت من ربى يكون كأمي، خافق القلب بأيد حانية، إنني طفل رضيع لست أدري أين أمي. هذه القصيدة التي أدمعت العديد من الأمهات بعدما وقفنا على نصها الكامل. أخرى نقول عن حالنا: شمس تغيب ولا من بعدها شفق، شمس تغيب ولا من بعدها شفق، والليل من دون بدر فيه ينطلق، شمس تغيب ولا من بعدها شفق، والليل من دون بدر فيه ينطلق، والصبح أوشك لكن الشروق أبى، والصبح
أوشك لكن الشروق أبى حتى ولو نوره قد شقه الفلق فمشرق ودعا فمشرق اسمحوا لي يعني شمس تغيب ولا من بعدها شفق والليل من دون بدر فيه ينطلق والصبح أوشك لكن الشروق أبى حتى ولو نوره قد شقه الفلق والصبح وهو فودع الشرق مغربه برفع يد ومغرب مثله والحال متسق. يشير المخرج إلى الوقوف عند هذا، نقول هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا للشاعر الشيخ أحمد بن محسن الغريبي. مشاهدينا الكرام، حفلنا الكريم، نستمع الآن إلى مقطوعة موسيقية راح يقدمها عازف العود فاروق الكمالي وعازف الكمانجة محمد الفارسي، لنستمتع. ينساب عشقك عطرا في شرايين، يا مرفأ النور يا مهد الميامين، يا غرة في جبين الشرق ناصعة، حيتك قافيتي نشوى فضميني. ترقبونا مع أروع القوافي وأعذب بحور الشعر في الفترة من الرابع وحتى السابع من ديسمبر بولاية صور في ميدان فتح الخير. مهرجان الشعر العمري العاشر، وزارة التراث والثقافة. Thank you.
يا مرفا النور يا مهد الميامين، يا غره في جبين الشرق ناصعه، حيتك قافيتي نشوى فضميني. ترقبونا مع اروع القوافي واعذب بحور الشعر في الفتره من الرابع وحتى السابع من ديسمبر بولايه صور في ميدان فتح الخير، مهرجان الشعر العماني العاشر، وزارة التراث والثقافة. المعروف بأبو شادي والملقب بشاعر المنبرين، هو أحد شعراء المنبر الزجلي ويعتبر أمير الزجل اللبناني لما يطلقه من إبداعات شعرية ومعاني جميلة. برز بشعره الغزلي والحنون وحبه الكبير لوطنه لبنان، كما أنه غنى بمواضيع مختلفة منها للمغتربين وأخرى للشعب الفلسطيني، ونظم العديد من القصائد الرائعة التي غناها بعض النجوم والفنانين العرب. بدأ مسيرته الفنية عام 1963، وكانت أول حفلاته مع الشاعر الكبير أبو علي زين شعيب عام 1964، واستمر في جوقة زغلول الدامور حوالي 10 سنوات، وبعدها أسس جوقة الربيع سنة 1975، وما زال يقودها حتى اليوم. يتميز بشعره الحماسي والإحساس الوجداني الذي يعطي القارئ والمستمع متعة لا تقدر. يملك خيالا واسعا، يزيد شعره جمالا، ويحول كلماته إلى صورا ساحرة تزيد من جمالها، بالإضافة إلى صوته المعروف بحنيته وجماله. إنه الشاعر طليع نجيب حمدان، ندعوه فليتفضل إلى المسرح مشكورا. صور العريقة بحضرتها، صور العريقة بحضارتها، بحبر الغروب الشمس رسمتها، وضلت تلونها تفاق النور، وإلكم صباح النور قالتها. صور العريقة بحضارتها، بحبر الغروب
الشمس رسمتها وضلت تلونها تفاق النور إلكن صباح النور. قالتها زهراتها خلقت ملاني عطور وبسها النسمات هزتها زهرا كبت كلها يا زهور نسمي لزهرة نص كبتها. زهراتها خلقت ملاني عطور وبسها النسمات هزتها زهرا كبت كلها يا زهور نسمي لزهرة نص كبتها. تاريخ صور الخالدي مشهور فينيقيا قديش حبتها تضل فيها تايه ومسرور يا ليل سفرني بسفينتها. تاريخ صور الخالدي مشهور فينيقيا قديش حبتها تضل فيها تايه ومسرور يا ليل سفرني بسفينتها. لبنان أرض الورد والمنطور داب بعمان وسحر وردتها. هونيك صور وهون عنا صور وعيني لصور بصور شافتها. لبنان أرض الورد والمنطور داب بعمان وسحر وردتها. هونيك صور وهون عنا صور وعيني لصور بصور شافتها. ليكي ليكي الغصون بحالهن غلوا وراحوا بشجر هالليل يتسلوا. ليالهن مش متلنا أغراب مع بعضهن عطول بيضلوا. ليكي الغصون بحالهن غلوا وراحوا بشجر هالليل يتسلوا. نيالهن مش متلنا أغراب مع بعضهن عطول بيضلوا. نحن وبساتين المساء أصحاب طفوا القناديل ولنا خلوا ضو القمر عبابهن بواب بيفتح إذا خيالاتنا طلوا. نحن وبساتين المساء أصحاب طفوا القناديل ولنا خلوا ضو القمر عبابهن بواب بيفتح إذا خيالاتنا طلوا. ليك الظلال الحول منا قراب لبسولك التيابك تيتحلوا. ملتي تمنظر من حلاكي غاب ومنظر لعيني ظهر كله. وظل الحزين المطلع له تياب بآخر الليل اللي بيحن له بينام عن عوسة الأعشاب. بينام عن عوسة الأعشاب تيحس انتي نايمي بظله. وظل الرفيع بيشبه المزراب مش مي نازل نوم عحله. بدو الحبيب تتقله شراب يا ناطر الجايين تيملوا. ولك شو ناطرة قلبي عليك داب وخايف على الدقات ينشلوا. دقة قلب من دون دقة باب للقلب دخلك شو بتعمله. ولك شو ناطرة قلبي عليك داب وخايف على الدقات ينشلوا. دقة قلب من دون دقة باب للقلب دخلك شو بتعملوا. بكرة بيسافر بكرة بيسافر عطرك الجذاب وساق الزهر. الله يسهله بعده بيجيك عمك الحطاب للورد كيفك مش رح يقله.
لك عمره قصير السعد مهما جاب سهرات حلوة بعمرنا قلوا تلبعدهن يبقوا بدون غياب يا ليل جوعهن تينحلوا عمره قصير عمره قصير السعد مهما جاب سهرات حلوة بعمرنا قلوا تلبعدهن يبقوا بدون غياب يا ليل جوعهن تينحلوا إن الصفراء بتجمع الأحباب مش على الخبز عوردك وفلو وصبحك سفيني وصبحك سفيني بتاخد الركاب يا عازم ضيوفك عورد الليل اطعم ضيوفك قبل ما يفلوا نشكر الشاعر القدير طليع نجيب حمدان من لبنان. نرجع إليكم مرة أخرى حضورنا الكريم. إنها لأمسية تزدان بحضوركم وتتغنى بأسماء وقامات شعرية كبيرة عرفتها الساحة العمانية. ومن هذه الأمسية لمن الجمال والترحيب أن نرحب بضيف أمسيتنا الثاني الذي حصل على المركز الأول في المسابقة الأدبية لعام 2010 وحصل على المركز الثاني على مستوى الوطن العربي في مسابقة راشد بن حميد للإبداع الأدبي لعام 2012 كما مثل السلطنة في برنامج فصاحة وصاحب خارطة عودة. نرحب بضيف المهرجان الشاعر يوسف بن عبد القادر الكمالي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة الشيخ مسلم المحروقي المحترم صاحب السمو السيد سعيد بن سلطان البوسعيدي، الحضور الكرام، أصدقائي عمالقة الشعر والأدب في الوطن العربي، حياكم الله. أجمل وألذ شعور عندما تلعب بدون أن تخضع لقوانين اللعبة، عندما تشارك بقصيدة ثم لا تنتظر رأي لجنة التحكيم، وهذا الشعور يعرفه أصدقائي الشعراء. سأقول شيئا عمانيا لأنني أعرف أن كل المشاركين لن يقولوا هذا. أحب عمان حبا ما به سميت أرضا قط، جنونا مثل بحر دبا ومثل الفجر في مسقط. في خاطري وأنا أراك تداري في ساعديك فضاعة الأقدار. في خاطر الوطن الذي أنقذته، في خاطر الكلمات والأشعار، في خاطر الجبل القلاع البحر، في رئة السماء وفطرة الأشجار، في خاطر الحب الغد الإنسان، يا مجرى السلام على ضمير الدار. قابوس، هل للشعب عندك خاطر في القلب لا في نشرة الأخبار؟ فالشعب يطلب منك شيئا واحدا، أن خرجت بموكب مختار يلقي عليك مع الزهور
شبابه حتى تعود كأول المشوار. لو جئت أهل عمان ما سبوك ما ضربوك ذكرى، ففتش في مدائن نورها عما اقترفت من الظلال، وفي فخامة سورها عما انتزعت من الجلال، عن الندى والنخل والفخار، عن روح التجارة في البحار. تعال فتش عنك فيك، ونزعت من صدر المسافة خنجرا، هذا أنا ابنك خنجري عنواني والحب والإيمان. جئتك هازئا بخناجر منزوعة الإيمان، وطني تراب هويتي وكياني، وطني رسول دمي إلى خفقاني، لو كان لي من قبل أبعث حيلة أن أنتقي وطني بعثت عماني. لو كان لي من قبل أبعث حيلة أن أنتقي وطني بعثت عماني، وأرى الجمال يطوف يسعى حافيا طمعا ببعض مراتب الإحسان، وأرى انتماء الماء أزرق لا أرى نفطا يعيث بزرقة الإنسان. وطن تعانقه القصائد حرة القبلات لا مدفوعة الأثمان، شعر يشق على الضمائر وزنه، وطن تعانقه القصائد حرة القبلات لا مدفوعة الأثمان، شعر يشق على الضمائر وزنه، ما أشبه الأشعار بالأوطان، رئة من الأحلام تفتتح المواسم للملاحة للنسيم الحاني، وليفرش النخل الأسن ظلاله في رقصة سعفية الألحان، رئة تضخ الغيم في أرواحنا كي نعبر الصحراء باطمئنان، رئة تضخ الغيم في أرواحنا كي نعبر الصحراء باطمئنان. سهرا أضيء نزيف روحي منذ أن بادلت ظل رباي ظلا ثاني، يوم ابتدأتك شاعرا يوم اختتمتك شارعا، ومزارعا ومواني ومدارسا ومجالسا ونفائسا ومآذنا ومساكنا ومغاني، ورحلت ما شاء الغياب مسافرا بحقيبتي، حقيبتي وجناني، بحقيبة فيها حملت ملابسي وحقيبة فيها حملت مكاني، ورحلت ما شاء الغياب مسافرا بحقيبتي، حقيبتي وجناني، بحقيبة فيها حملت ملابسي وحقيبة فيها حملت مكاني. واليوم ها أنا ذا أعود، أعود إي ظلي وظل رباي يمتزجاني، اليوم يسكبني الصباح مشارقا بهدية غلفتها وجداني، حمراء حد الحب يقصدها الندى عن سائر الأزهار في بستاني، ترقى الأكف بها دعاء صادقا، الشعر أصدق ما يخط بناني، ولرب قول لا يكلف فكرة ويسير منطقه بكل لساني، لو كان لي من قبل أبعث حيلة أن أنتقي وطني بعثت عماني. وشكرا. شكرا للشاعر يوسف عبد القادر الكمالي. مشاهدين الكرام متابعين قناة عمان الثقافية، حفلنا الكريم وقناة أيضا عمان مباشر في نقل هذا الحدث مهرجان الشعر العماني العاشر في ليلته الثانية. اليوم في هذا المساء راح نشاهد من المشاركين 16 مشاركا، 8 في الفصيح و8 شعراء في الشعر الشعبي. راح ناخذ من كل مجموعة شاعر ونستمتع بالمشاركة، أكيد اللجنة موجودة، الكل ينتظر هذه المشاركات هنا في ولاية صور العفية. راح نبدأ بالشاعر أحمد بن سعيد المعمري وقصيدته المشاركة، قصيدة الأسامي، فليتفضل مشكورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نص المشاركة الأسامي: مبتسم للزمن والوقت جاله عسم، ياه يا كثر ما وده وعيا يقول، يا كثر هالأسامي بين آمر وسم، ويا صغر هالأسامي لانتهت للفعول، ضاق عمر المكان وضاق صدر النسم، آه يا ضيقة اللي لو بغى ما يطول الفصول بعيونه بين أمية قسم، يكذب اللي يقول الوقت أربع فصول، للأراضي الحزينة صدرها المنقسم كل يوم يتقسم، للأراضي هطول للوفا للوطن للأرض يقسم قسم، يوم كان الوطن للوافيين الزعول، ما شكى للفقر لو كان ناح الجسم، كان يعطي زكاة الدمع في كل حول، ما شكى القيض جلده لو ترك له وسم، سجن الأوطان حرية لبعض القفول، قالت أمه حبيبي، قالت أمه حبيبي للزمان ابتسم، وانت مؤمن بربك والقدر والرسول، قالت الفقر موطن بس حزنه دسم، وفقرك الخبز يبقى غير فقر العقول، قالت الحلم يفنى لو رسمته رسم، والأمان التلاشى للطموح الكسول، فك شباك دمعه للسماء والرسم، الشتات بعيونه للنفي والحصول، رتب أحلام عمره يوم حان الحسم، ومات بستان صدره من طعون الذبول، توه الحزن نصفه ما رحم له نسم، وادرك بنصفه الآخر ملاذ الحلول، يحيي الرجل بعض أحيان فعل الاسم، ويقتل الرجل بعض أحيان اسم الفعول. السلام عليكم. ننتقل الآن إلى المجموعة الثانية من شعراء الشعر الفصيح. نرحب بالشاعر أحمد بن حسين الفارسي وعنوان قصيدته قيامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نص بعنوان قيامة: لا تنجلي، قالت العربات لظل غريب تبدى من الماء، لا تنجلي. حضرا. لا تنجلي، قالت العربات لظل غريب تبدى من الماء، لا تنجلي. برزخ يتفتح في الوهم، ينزلق الأمس من لحظة خارج الطين، يدن المكان المجازي، لا تنجلي. تستفيق الأساطير من نقصها، والمسافة تهرب من ظلها. مر موت شريد تدحرج في الماء في الكلمات، تموت سريعا خطى الموت، والموت تخطفه فكرة عابرة، كدخان السجائر يصعد مرتبكا حائرا من قصائدنا. لا تمت أيها الموت، ليس لنا غير ذكرك كي نحرق الوقت، ليس لنا غير ذكرك كي نحرق الوقت، نأكل تاريخك المتدفق، عينك لحمك، نهرب من ليلنا فيك، أنت الضحية والقاتل المتمرس، لا سجن يأويك، قل لي إلى أين أرحل حتى أراك. نجوت
مرارا من الحيوات تشلني وضع خاتما أسودا في دمي في انتظاري على الماء لا تتأخر. تمر الحياة كقط شريد، تمر الحياة ونحن هنا نتبخر. تبدى من الماء. كان له عين فأر وسبع رياحين في الخد تلمع أنيابها كالشياطين. ذيل طويل إلى آخر الحفرة الحائرة. تأكل الريح ظلي. تقدم، رأيت الحقيقة أم خانك الراحلون؟ تكلم، أرحنا تألم. تمر الحياة كقط شريد تمر تمزق في ظله. لا تسيري على الشوك يا فكرتي، لا تسيري على العشب، كوني دما يتدفق في الكون. كوني الحياة قناديلها وتماثيلها المتعبة. لا تكوني الطريدة، لا تهربي في الظلام ولا منه. كوني الطريق إلى النرد، نردا إلى طرق الراحلين. ولا شيء أعلى من الصمت، لا شيء. كوني دما وردة فكرة عنك في الظل. كوني يدا. لا تسيري على الشوك يا فكرتي، لا تسيري. أرى الساحرات يلمعن نهد الرياح التي تتعرى. أرى الغيب يطفئ قنديله في المساء لكي لا يرى. وأرى ما أرى. من هناك تمر الحياة وتخلع معطفها المتمزق، تسقط في الهاوية. من هناك أرى الأنبياء يسيرون صفا على النهر، ينتعلون الإشارة. حافية هذه الأرض حولي، أنا القصب المتكسر من صوته. شرفة للسواد المقابر، جلد الفراديس تبكي من النار في داخلي. فكرة في الظلام تساوي الحياة ونقصانها. فكرة في الحياة تساوي الظلام وقنديله. ليس لي أي وقت. تمر الحديقة حولي وحولي أراني، أمر سريعا بطيئا، أنا أبد لا يراني. أنا القصب المتكسر من صوته، شرفة للعدم. أتبدى من الماء. لي عين فأر وسبع رياحين في الخد تلمع أنيابها كالشياطين. ذيل طويل إلى آخر الحفرة الماكرة. من هناك أراني أقول لنفسي تقدم. رأيت الحقيقة أم خانك الراحلون؟ تكلم، أرحنا تألم. أقول لنفسي تعبت من التيه، من لعنة الدائرة. تعبر الريح حولي وتضحك من فكرة الآخرة. وشكرا. ومن الشعر الفصيح إلى الشعر الشعبي، ونرحب بالمشارك أحمد بن سعيد المغربي، وعنوان قصيدته صلاة الجسد.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلاة الجسد. يوم خانك موعد الساعة وتمنيت الرحيل، جيت وحدك تفتح الليلة سبيل للخشوع، وانت تدري لو تجوع ينفتح باب الكرامة وتغلق أبواب الجميل. انت وحدك، انت وحدك من رسم غرفة وجوده في الحياة، وكل جدران المكان تحاصرك، والريح تطرق لك نوافذ من خشب، والصمت يهذيبك ويجرحك الكلام، وصورتك تخلق لمرآتك سلام، وعاد منه عاد منه ياخذك وجه الختام. انت وحدك لا خلا هذا العدم منك قرينك، لو تموت ويختفي إلاك، ويسابق خطاك الصوت ويرد الصدى صوتك ولو ناداك موت. انت وحدك يحمل أعباءك جسد فاقد حياة، وصورتك تعكس لجفاه، وفي دعائك للكفوف تحمل في الصمت وفي صلاة. وجيت من آخرك عابر، وجيت من آخرك عاني عابر بصرخة رحيلك، يوم قلت يا جسد مرمي على ضفاف الصلاة، منبتت في تربة أحلامه زهر، يوم كان البرد جلاد الحياة، كان مايك جامد في عمق النهر، الأذان الليل بحزانه وبكاه، ويوم صلى أمنياته به كفر، كانت ذنوبه طريقا اللي سعاه، كان وجهه التجاعيد الضجر، كان صمته باب صوته للصبر، كان برده معطف أبيض ارتداه، كان صمته باب صوته للصبر، عانق نعاسه ولكن ما لفه، لين كحل في وسط عينه سهر، السبيل البعد، جرحه أصدقاه، الطموح أشلاء بعثرها العمر، وجهة الماضي بعد ما ابتداه انتهى، وخانه الحاضر قدر المدى صبره وضيعه في مداه، لين ما مرت خطاياه العبر، انكسر لملم شتاته في رداه، قام وتعثر ورد ثاني انكسر، مرته ريح وخذت باقي الحياة، ليت لآخر درب واصل مندثر، طاح متبعثر على حدود الصلاة، ويوم صلى أمنياته به كفر. ومن صلاة الجسد إلى عراف اليأس لمحمد بن علي العوفي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الحفل البهيج، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عراف اليأس، فاغرا فاه يحدق، والأسى خفاش ليل يتهادى، تنعق الأوجاع في كل الزوايا، قنفذ الوقت توقف منهكا، يحمل أغلال غد داج ثقيل. أيها البحر، أيها البحر حنانيك، فهذا فجري الأوحد ما زال وليدا، يرضع الخوف يواريه الظلام، صرخت كل حنايا الأرض هيا اقذفيه، قذف الوهم بقلبي، كيف أرضى؟ هل سينجو؟ أيها القلب تبتل، أيها القلب تبتل، كل ما في الكون يرجوك توسل، في غيابات المدى المجهول، في ظل الغوايات اللعينة سوف أرحل،
سوف أرحل، رحلت كل الفراشات، رحلت كل الفراشات إلى حيث يغني فارس الطهر المقدس. ما تبقى غير حلم، ما تبقى غير حلم يتألم رافعا كفيه يجتر اغترابا، تنسج الذكرى على درب أمانيه ضبابا، صامتا كالليل، صامتا كالليل دهرا يتهجد، ينخر العار حناياه فيهدي. نسي الطين جراحاتي، نسي الطين جراحاتي، فصار الدنس المخبوء في نسغي وعربد. نام كل العابرين، نام كل العابرين، وبدت أشباحهم أجرام ليل تتهاوى، والجوى شرنقة تاهت بأكوام من الذنب القديم، تصطلي بالخطأ المسجور، تبكي تنظر الأمس المسجى، والغد المقعد في كرسيه يحمل سيزيف الخطايا، والغد المقعد في كرسيه يحمل سيزيف الخطايا، صدره مل التعاويذ وطابور القوارير القديمة. هل سيصحو؟ هل ترى فجر يوما سوف يصحو؟ كنت أذكر، كنت أذكر كتب العراف في آخر سطر: لن يطول العمر، بالفجر سيفنى، وسينمو فوق صفصاف النبوءات أساطير وصحراء ونار وصريد اليأس في الخلد، كيأجوج ومأجوج سيسعى. فكتمت السر حتى عن شفاهي، فكتمت السر حتى عن شفاهي، وأنين الفجر، وأنين الفجر في أضرحة الصمت يدندن، همه آخر حرف في التميمة، فكأني بشياطين الدجى تسحق من تحت التراب، وأراها كشظايا أو سراب. صدقت رؤياي أمي، صدقت رؤياي أمي، أغرق الطوفان عراف المدينة. وأخيرا، وأخيرا سقطت أقنعة العراف، فانهض أيها الفجر جديدا، واترك اليأس على الأسفلت رهوى، حاملا من ساءة النور لكي تبصر أحداق السماوات الضريرة. فأنا والأرض والأحلام بل كل العشيرة نشعل الوعد شموعا من نهار، ننثر المجهول ملحا وغبار. صدقت كل النبوءات، صدقت كل النبوءات، وأضحى الفجر نبضا يتكلم، وأضحى الفجر نبضا يتكلم. شكرا. والمشاركة الخامسة: شاعر سيحملنا في حلم نسري معه كل الليل، الشاعر أحمد محمد المقبالي وقصيدته حلم ساري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نص المشاركة: حلم ساري. بعد ما نامت عيون النهار، بعد ما نامت عيون النهار وطاح ظله فيه، بدا يشق مع انفاسه ذنوب سنين عشاقه، سرابه حلم والسيد هجوسه يكتبه يمحيه، تعب مدري عتب كانت رسومه داخل أوراقه، حنينه حنينه غيم والماضي طريق وما تعب يمشيه، حنينه غيم والماضي طريق وما تعب يمشيه، تشرب من سرابه لين عاث الملح بعماقه،
حنينه غيم والماضي طريق وما تعب يمشيه تشرب من سرابه لين عاث الملح بعماقه على رمضه على خيبة ظنونه ساق عذره واعتراه التيه تنكر له وطنه وساد حزنه داخل أحداقه تضيق أنفاسه بصدره وجهه يعشق التمويه تضيق أنفاسه بصدره وجهه يعشق التمويه تباهى بضحكته والهم ثار وطوق أعناقه يحاصره السكوت وحيرته تاكل عليه يديه ومن فوقه تطير الذكريات وتهوي لعناقه نوى يهجر وطن جرحه وجرحه هو وطن ينصيه على ضوء الجروح يسوق له شعره قبل ساقه بدأ يكتب بلادي يا بلادي والتعب ماليه على جمر الكتابة ذاب حبره بعد خفاقه واخذ يكتب بلادي يا بلادي وعرقت كفيه قبل يعرق جبينه ملح جرح حن لغراقه واخذ يكتب بلادي يا بلادي وعرقت كفيه قبل يعرق جبينه ملح جرح حن لغراقه يناديها من الأشواق ديمة والعطش سقيه تنادي له من الغربة غرامك حل الوثاقه واخذ يدوي صداها وقاد جرحه وشعلته الليه ورسول الأماني طفلته ما تشبه أخلاقه أحسه يفقد شعوره ويهرب كل العقل يحويه على هالحال لين يفوق حلمه وينوي فراقه هنا قام بتعب لملم جروحه وارتحل رجليه ورمى حلمه وراه وما تدارك يرمي أعواقه أخذ بعضه على بعضه بوجهه أسئلة وتشريه عن أسراب الحمام وغصن عمرا طاحت أوراقه عن أسراب الحمام وغصن عمرا طاحت أوراقه نشكر الشاعر أحمد المقبالي الآن نستمع إلى قصيدة أشرف بن حمد العاصمي بعنوان فراشة المنتهى السلام عليكم مساء الخير جميعا شكرا لوزارة التراث والثقافة وشكرا لراعي الحفل والحضور الكريم فراشة المنتهى وقالت الريح لا تحفر هناك خطا ولا تمد ظلال الشمس للصور ولا تغب عن نخيل الحي موحشة تلك البلاد التي تغفو بلا قدر ولا تذب صخرة الأحلام كنت هنا زرعت حلمي الذي أرعاه من صغري يمامة كلما امتد الجفاف نما وكلما هطلت يخشى صدى المطر وكنت أخشاه لا أدري هل انتبهت من الغياب سلالات المدى الحجري أمضي أجر من الغابات أوحشها أمضي أجر وما في الغاب من شجري سوى القصيدة صفصافا أهذبه بما تبقى زلالا من رؤى البشر مما يرتب
تقتل سر الماء أغنية مما يراقص دفء الموج في السحري. أقول للمنتهى المكتظ أسئلة إلى متى قوت هذه الأرض من شرري؟ أخيت معناي بالظل الذي انكسرت جراره منذ نفخ الروح في البشر. عتيقة كلها الرؤيا وما اتحدت إلا لأقرع ناقوسا من الخطر. أمد كفي لراح الفجر تحرسني ملائك أتقنت تلويحة السفر. نحو المجاهيل تعدو والحنين عدا قلبا يزف على بوابة القمر. مع البدايات طين العمر تنقشه فراشة، طين العمر تنقشه فراشة وهبت فيض الندى عمري. أوتار من وفدوا كانت ممزقة، ما عاد يسكر من هاموا سوى وتري. مع النهايات في جنبي أحملها، مع العصا ها أهش الخطو عن أثري. أعمى ويؤنسه وادي الظلام، أعمى ويؤنسه وادي الظلام. إذا ما خيم الصمت لم يبقي ولم يذري من الحكاية التي نامت وأيقظها مدائنا نسيت تاريخها الغجري، مدائنا نسيت تاريخها الغجري. شكرا جزيلا لكم. ومن فراشة المنتهى التي تبحث عن المسار، التي تبحث عن المسار للشاعر بدر بن حمد البهلولي، حياك الله والمسرح ينتظرك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نص المشاركة. المسار وخدعة الضي وظنوني، والظلام وعثرة الحظ العقيم، وانت بادى نور مسكينة عيوني، جرها كذب السراب من العتيم الدروب، وحوش ما تنهش متوني مش بعتها متونها الحلم اليتيم، والظروف وشلة المرضى وكوني ما دروا بأن التعاون ذا أثيم. كل ما فجيت وجهه حاصروني وانفخوا عظم الأمل عقب الرميم، وكل ما صبري ناضلهم رموني وضربوا عقر الأماني في الصميم، وانت عكز بالعزم ياسي امهلوني. الذياب تغير على الصيد الوليم، هبت رياح السنين وطاح لوني، وعترى وجهي من الأحزان غيم، وانسكبت في كف صبري وشربوني، علني بكبودهم نار وحميم. كم حفرت بأرض ذكراي وجنوني، هي عقوقي أو مخاوات الرجيم، هي صلاتي يوم كانت من جفوني ترتعب لا جيت بنويها وقيم. هي من الرفعة على من كان دوني، أو بالأحرى كنت دونه للفهيم. هي صدى ضحكة على من ينصحوني وادعيت إني بها عال وعظيم. هي سداد ديون ما أكثرها ديوني، ما يمحيها سوى رب رحيم. رحمتك ربي قبل لا يدفنوني، ما على الدنيا خلود ولا مقيم،
علب وجاعي وحسراتي وظنوني أن صابر وضوح حذ عظيم. أشكرك. ومن المسار إلى نص ظل الأنا للشاعر أشرف بن علي العوفي. ينيق مر هنا من قال قد أفلا، ما زال يرسو على الشطآن محتفلا، على جناحيه تغفو ألف لؤلؤة عنقاء تستحضر اليامال، وادقل شوق قديم بكنه الرمل راودني كيما أوزع في أفيائه القبلا. هنا تؤثث فتح الخير ملحمة تنثال شعرا بضوء الله مكتحلا، كل البحار أجاج ملحها أبدا إلاك يا صور، إلاك يا صور بحر ينتشي عسلا. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. ظل الأنا أجيء كالظل نحو الذات مغتربا، أعجو وأعجو ولا أستطيع مقتربا، بيني وبيني سماوات وأسئلة لا حلم يعرج بي كي أهتك الحجبا. إني غرقت بصحراء الأنا تعبا، من علم الرمل حتى يشتهي الغضب، كأن صبحي إذ يخفي تثاؤبه طفل يرتب أشجار الصبا لعبا، كأن قافلتي روما وقافيتي نيرون. يا أنت يا مجهول كن سحبا، كل المواسم في المنفى تفتش عن نجم يعلق في التأويل لي هدبا العائدون، ولكن دونما مطر تخشبوا كالجوى، ما أحمق الخشبا جاءوا كذئب مرايا الوقت وانسكبوا على قميص صباحاتي دما كذبا. العائدون ولكن دون ما مطر تخشبوا كالجوى، ما أحمق الخشبا جاءوا كذئب مرايا الوقت وانسكبوا على قميص صباحاتي دما كذبا. هنالك انصهرت روحي محدقة في سحنة الغيب، يا للغيب مذ شحبا، أنا ارتعاشات أضداد بلا وطن حد السراب، وكان المنتهى
نصبا ألوذ بالسفر الطيني عل فمي يهفو إليه دم المعنى متى هربا لا ماء في الماء لا ماء في الماء لا أسماء مذ حلمي في فكرة الموت ولا موتي قد صلبا لو كنت أعلم أن الظل محض أسى كنت ابتكرت له النايات والقصبا كنت استعرت خيوط الريح قهة ثكلا تصلي وجه الضوء حين خبا لو كنت أعلم أن الظل محض أسى كنت ابتكرت له النايات والقصبا كنت استعرت خيوط الريح قهقهة ثكلا تصلي وجه الضوء حين خبا ما زلت أعدو وحول الأرض مائدة من الغياب عليها الصمت قد شرب وعربد الشك في خلدي وفي خلدي حتى كفرت بعرافاتي من ذهب ومزقت حلمي اللعنات يشعلها ماء المجازي كشيء من جحيمي سبى وعربد الشك في خلدي وفي خلدي حتى كفرت بعرافات من ذهب ومزقت حلمي اللعنات يشعلها ماء المجازي كشيء من جحيمي سبى أجيء كالظل ولا ظل يجلدني متى أعتق أسراب الرؤى عنبا الآن أعلك ليل العارفين فقد ذاب المدى وحصان الأمنيات كبا ذاب المدى وحصان الأمنيات كبا وشكرا. مشاهدينا الكرام عبر قناة عمان الثقافية وقناة عمان مباشر حفلنا الكريم ضيف من ضيوف المهرجان المعروف بالمذروب نجم من نجوم السلطنة مثلها في شاعر المليون له العديد من المشاركات الداخلية والخارجية وكتب العديد من القصائد التي تلامس المجتمع وقضاياه المختلفة وهو شاعر يهتم بالموروث الشعبي ورئيسا لفرقة المذاريب الحماسية حيث قال في أبياته الشعر حلقة وصل وأفكارنا سرحت في أغلب الوقت نتجاهل معانيها حنا نداوي قلوب الناس لأن جرحت وفي قلوبنا جروح ما نعرف نداويها رحبوا معي بالشاعر سيب المذروب الرئيسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عمان العظيمة الصورة العريقة سعادة مسلم المحروقي والي صور أصحاب السعادة أخواني وزملائي الشعراء وزارة التراث والثقافة الموقرة شكرا على هذه الاستضافة والاهتمام بكل صاحب موهبة مثل عمان داخل وخارج السلطنة بيض الله ويوكم وشيء تشكرون عليه أقول الشعر يعزمني على الحرف الجزيل أفا العرب ما تنعزم في بيتها
أنا مع اللي يعشقون المستحيل، رجلي على الدرب الصعب وطيتها، والربعة اللي لا تحط ولا تشيل ما مشكلة، صافحتها وداريتها، لكن ربعه منها قال وقيل من قائمة يا مرحبا ألغيتها، لكن ربعه منها قال وقيل من قائمة يا مرحبا ألغيتها، والكلمة اللي تنصهر فيني حصيل تحرم علي إن كان ما عديتها، أفرد جناحي في السماء عون ودخيل، دخيلك الحظ العرب أذيتها، هذاك عاشف دائرة وذا مستطيل، وفي ناس عادتني أنا جاريتها عشان أرسم للوفا وجها جميل في كل درب بالوفا مريتها، ولحتجت بعض أحيان متنفس أميل صوب الديار اللي ذبحني صيتها، مقبل علينا البرد يا الليل الطويل، شفت الضلوع اللي هنا شبيتها، محبوبتي تسكن ورا الضلع النحيل، أخاف تبرد داخلي ودفيتها، مقبل علينا البرد يا الليل الطويل، شفت الضلوع اللي هنا شبيتها، محبوبتي تسكن ورا الضلع النحيل، أخاف تبرد داخلي ودفيتها، تشدني بالحسن والطبع النبيل، وحدودي ولا تعديتها، ما بي أمر في قلبها غاوي سبيل، تركتها تعشق على ماهيتها، بس الغريب لسانها عندي بخيل، يبخل عليه بالحكي ونجيتها، ودي أساومها على الشي القليل وقليلها، أدري على تربيتها، راحت وأنا ما بين ليل وبين ليل، ومن بين أحلام الصبا ناديتها، قالت حزينة شوف لي أي الدليل إلى الليال اللي معك قضيتها، قلت المحبة أرض والأحباب سيل وغيابهم عنها سبب تمويتها، قالت نموت وموتنا موت النخيل، ومن شفت موتي وموتها واسيتها، أنا مسافات العشق من ألف ميل، وهي الكلام الهادي ويا ليتها تعرف بأني مرتكي الحمل ثقيل، ويا كم اسم في خافقي سميتها، وإني أطفي نار شافتني فتيل، والنار ما ترحم خشم كبريتها، وإني أطفي نار شافتني فتيل، والنار ما ترحم خشم كبريتها، راحت جميلة وصوتها رد الجميل، وتم العمر ساعة على توقيتها، أصعب محطات العمر وقت الرحيل، تحس روحك تنخشع من بيتها وسوالف. نشكر ضيف المهرجان الشاعر سيف الريسي لليوم الثاني من أيام مهرجان الشعر العماني. حضورنا الكريم، نرجع مرة أخرى للاستماع لقصائد الشعر الفصيح. نستمع الآن إلى قصيدة هو الليل للشاعر حسام بن ربيع الجابري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نص المشاركة هو الليل. أخبريني إذا أكمل الليل دورته في دمي، وأشعل سيجارة واستراح، وأغرقني في الدخان وحدق في عيني المغمضة، أخبريني لماذا أذوب بدمعته الغامضة. هو الليل لا ريب
يمر بأكمله في ضلوعي ويتركني شاردا فارغا كالأساطير في هدأة الحائرين. أطارد آخر ما ترك الأنبياء من الله، أحمل وردا وأغنية وجراح اللغات القديمة، نايا لراع حزين بلادا وضوح النهايات، لا شيء أنثى وقطا يجر الهباء بأعينه الوامضة. هو الليل يرفعني لأعالي الجبال، يمر بي الهائمون، يمر الرعاة العراة، تمر الشياه بلا جرس، تمر القرى قرية قرية، وتمر بي امرأة جمرة أتلظى بها، أتوارى وأدخل في حيرتي. هو الليل ينزلني لأقاصي الينابيع، يملأني بالنواح ويغرقني في مواجيده، يتفلت قلبي، يدحرجه الفلج الأبدي، فيخطفه فتية الليل مبتعدين بلا وجهة في الفراغ. هو الليل يجرحني بالبيانو، فأصعد فوق سلالم إشراقه، أستحيل فراشا ويحرقني. هو الليل سر السماوات والأرض، سري وسرك والنجمة العارضة. شكرا. نرحب الآن بالشاعرة بدرية بنت محمد البدرية، وعنوان القصيد أقرب لتلويحة قصيدة، وهي طبعا العنصر النسائي الوحيد المشارك في هذا المساء وفي مهرجان الشعر العماني العاشر، تستاهل تحية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقرب لتلويحة قصيدة. حزننا المورق، حزننا المورق على الأسطر قصيدة، من لصدر كثر ما يحويه، ضاء كل أرض مرها غربة جديدة، كل أرض مرها غربة جديدة، والسلام أقرب لتلويحة فراق، نلفظ أنفاس اللقاء واحنا نريده، نلفظ انفاس اللقاء واحنا نريده، ويتشابه حينها هجر وعناق، حلمنا المزروع في قبله وحيده، له نصلي الخوف ونزيد احتراق، للنهايات اللي نحسبها سعيده، للبدايات اللي جت دون اتفاق، مثل وجه تسكنه دمعه عنيده، ساق من عمره لها فرحه، وساق كل شيء كان مستوطن وريده، ملحها الطافي على ما جاد، فاق في حناجرنا، في حناجرنا نمت غصه شديده، جرحنا الغافي على يديها استفاق، نستجير من الوجع، نستجير من الوجع، كم طال قيده وما عرفنا من يدينه، لانعتاق نخطي، نخطي ونفس الخطا نرجع نعيده، نركض الوجه السما متنا اختناق، ما بقال العمر من شمع نقيده، لا اماني لا مواعيد ورفاق، نمشي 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 ونمشي ورحلتنا بعيده، زادنا حيره ورحلتنا شقاق، ما وصلنا غير لحزان أكيده، كل ما نرخي تشد بنا الوثاق، ما وصلنا غير الأحزان أكيده، كل ما نرخي تشد بنا الوثاق، صاحبي صاحبي والخوف وظلال العديدة، تجبرك تمضي
إلى ما لا يطاق دام هذا العمر صادق في وعيده والسنين قدام واللحظة سباق خلي ضيق الأرض وارحل بالقصيدة لين يوسع كالمدى وصل وعناق خلي ضيق الأرض وارحل بالقصيدة لين يوسع كالمدى وصل وعناق وشكرا. نشكر الشاعرة بدرية البدرية. نعود مرة أخرى إلى الشعر الفصيح وقصيدة من دير العقول إلى خولة للشاعر حمزة بن مرهون البوسعيدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من دير العاقول إلى خولة، كما طائر في حضرة السحر يرجف، كما طائر في حضرة السحر يرجف تمطى يغني وهو يعزف ينزف. رأى صوته في الماء آواه آدم إلى شجر كي لا يرى وهو يخصف، وكان الصدى قدامه مثل غيمة نحاسية صفراء بالحدس تندف، وكانت ظلال مثل غابات شكه تسيل، وكان العمر بالوهم يرعف، وكانت ظلال مثل غابات شكه تسيل، وكان العمر بالوهم يرعف، ملونة أحلامه بمجازه وما علموا أن المجازات تسرف. ومن حوله ما لا يرى من كهانة، وكم قال يا ليت الكهانة تصدف، ومن حلم الأطفال يلمس دهشة وإكسير موسيقى من الخلد تعزف، يشار له بالبوصلات ككعبة فيا عندليب الدهر شدوك مصحف، يشار له بالبوصلات ككعبة فيا عندليب الدهر شدوك مصحف، على كتفيه ما ينوء بحمله ورضوى يصيخ السمع لو يتأفف، سبيل عليه الأنبياء تجندل يعزيه أن لا بد للحق موقف، هو الذارع الصحراء كي تهتدي الرؤى تأمل فمن جنبيك نجمك يقطف، إذا كان يوما للمنايا بلاغة فما هزمته فهو في الخلد يهتف، جرى كصهيل مترف في معارك وقلب سواه في الفقاعة يرسف، وقيده قلب المعنى كأنما لخولة طيف في الحنايا يرفرف، وقيده قلب المعنى كأنما لخولة طيف في الحنايا يرفرف. أيا أختا من صاحبته في نبوءتي وإني به بل إنني بك أشرف، أتاني عراق بعدنا ما عرفته ولا حلب الزهراء أو الشام أعرف، لقد مات فيها الياسمين من الأسى بمفرق حورياته يتقصف، كأن مروءات الخيام تقشرت أم الشعر في ثوراته يتعجرف، تجندل في الشطرنج أجنادنا التي رجونا بها يوم الكريهة نزحف، تجندل في الشطرنج أجنادنا التي
رجونا بها يوم الكريهة نزحف على قلق للريح تحتي وإنما كما البحر في قارورة الخوف يرجف. الرسائل كثيرة ومختلفة، لكن عندما يكتب الشاعر قصيدة بعنوان رسالة نرحب بالشاعر حمد بن خلفان البدواوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. ولا تردين الرسائل، وإيش أسوي بالورق؟ رسالة أرتب بعضي المتبعثر في آخر لقى بيهل، وأقول اللي يخبيها العمر لا ما عرفنا له، وغطي حلمي الواقف على بابك حنين وفل، وجيبه من يدينا دون ما أسأل عن أحواله، وهندم لحيتي رغم أن قلبك ما في عمره مل، وسكر قلبي وأطلع حزين الآخر الصالة، ترى باقي على موعد لقانا، ترى باقي على موعد لقانا ساعتين، وظل يغيب وبنت فارق بعدها كل واحد في حاله، ترى باقي على موعد لقانا ساعتين، وظل يغيب وبنت فارق بعدها كل واحد في حاله، عجز تلقى سبب واضح وانا المملي بليش، وهل عجز ترفض طلب جارح وصلني داخل رسالة، اخذت اللي بقى من قلبي، اخذت اللي بقى من قلبي الاخر مكان يطل على مشهد فراق ما خطر في يوم في باله، جلست جلست وداخلي زحمة حكي، صمتي عجز يبتل وصوتي به أفا تملاه لين تقيد حباله، تركت آخر أحبك، تركت آخر أحبك تختلط بول عتاب هل، ومديت النظر لين العتم تطعني ظلاله، أنا جاهز أنا جاهز رغم أني تمنيت لفراقك حل، أنا جاهز رغم أني تمنيت لفراقك حل، وأقول في داخلي للحين فال الله ولا فاله، وكل اللي بقى في داخلك مني يليتي ظل على بال السوالف ما بتوقف يوم بطلاله، حزين حزين وقلبك الوافي تأخر يا عساه عل، يرتبني مثل ما هو يحب في داخل سلاله، ومرت ساعتين وصارت اللحظة حنين وظل، فتحت الهاتف وكانت أحبك داخل رسالة. سلامتكم. الآن نستمع إلى قصيدة خالد بن محمد العريمي بعنوان الشاهنامة. أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البدء ألقي للحضور تحية وسلام حب بالمعزة يخفق،
وإذا الأذان من الأميرة جاءني كنت الإمام وكان شعري الأصدق. وإذا الأذان من الأميرة جاءني كنت الإمام وكان شعري الأصدق. وإذا تلوت من القصائد أطربت كل المسامع والقلوب تصدق. أنا ابن من بالموج غطت شعرها، أنا ابن سيدة الضياء ومشرق، أنا ابن رافعة الصواري والمآذن والقلاع ومجدها يتدفق. صور وأكرم بالقصيد إذا حوى، اسم به التاريخ أصبح ينطق. القصيدة المشاركة بعنوان الشهنامة. أقول: تجري على قدر تعض أصابع الشطآن توقظها، وتقد ملح الأمس والذكرى تطارد ضوءها المنسي خلف هدير نار أقلقت أبوابها. تجتاح سبعا في مصير الموت، ترمق كبد شيطان لتكحل من معين الصبر أعينها. عين السراب، عين السراب رمت في شكها الفلق، فقرورقت فتنا وساقطت غسقا. ما أعرب الشعر في دنياه، ما أعرب الشعر عن دنياه منصهرا إلا وكنت مدادا ما انتفت طرقا. ما أعرب الشعر عن دنياه منصهرا إلا وكنت مدادا ما انتفت رقى. وما سلكت طريق الحوت منكسرا إلا بنفس جموح يعشق العمر. وما سلكت طريق الحوت منكسرا إلا بنفس جموح يعشق العمق. أنا الربيع دع الأوراق تغرقني، ففي اختناق سمائي أنبتت رمقا. أنا الربيع دع الأوراق تغرقني، ففي اختناق سمائي أنبتت رمقا. كم أرهق الليل نيروزا بكوكبنا، وقلب سهراب من آبائه احترقا. فم الدخان نشيد منه يسرقني، ويعبر الموت مني كلما شهقا. أرى له وطنا في كل ناحية، وكف شوكته عند المقامسة عند المقامسقا. أرى له وطنا في كل ناحية، وكف شوكته عند المقامسقا. ينادم السحر صبحا ثم يبعثه ريقا لأبناء أرض تقرأ العلقا. شيطان ملحمة حمر صفائحه، يمزق الصبح في دهمائه مزقا. تقول سكينه للضوء أحجية: إني رأيت رئيسا يشرب الشفقا. فأجابها الضوء والأنفاس تنزفه: سأستطير على أعناقكم شرقا. يا ابن طوس كفى بالحرف مكرمة، ففارس الحبر أعيا يمتطي الأفقا. خلقت سبعا لها الرهبان عابدة، وجئت فردا على شطانك اندفقا. شكرا. البحر يحتضن الكثير ويتحمل الكثير، لكن ماذا يقصد الشاعر بعنوان قصيدته لحاضنة البحر للشاعر خالد بن جمعة الداودي؟ فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رأي حفلنا الكريم، شعراء المشاركين،
لعله النزر اليسير الذي نحاول من خلاله تكفير ذنب الغياب، ولعلنا بهذا اليسير نرتقي بما لدينا أمام هذه المدينة العريقة. أكتوبر 2015 القاهرة، كتبت لحاضنة البحر. خلت البحر من محبرة مجد عظيم وجيت لك، خلت البحر من محبرة مجد عظيم وجيت لك، ألون بريش التفاصيلك ورق يا الغافية في حمرة خدودك على كف الشفق. أستسمحك إذا نسيت أصابعي تتلمس الرمل وتشمك من عبق أنا ابن طينك. أستسمحك إذا نسيت أصابعي تتلمس الرمل وتشمك من عبق أو بشفجر في نوافذ غرفتي يختال من دونك أو بدونك شرق أو كل ما يممتني لغيرك طريق ثمرني بمطار ورياح وزلق. أنا ابن طينك لا تمرجح نخلك بوسع الفضاء، وأنا ابن عم البحر صهر الموج وانسام الدق الغافي على صدرك وإحساس نطق اشتقت لك. أنا ابن طينك لا تمرجح نخلك بوسع الفضاء، وأنا ابن عم البحر صهر الموج وانسام الدج الغافي على صدرك وإحساس النطق اشتقت لك. كل ما تداعى يومي الحزة غروب، كل ما تدلى ليلي بحمل الدروب، ألقى بجبينك شمس تاخذني المراكب لاحتضان الأمس فيك وأنسكب لآخر رمق فيها الورق. قلت ألتقيك وأسألك عن سالفة بنت تقود البحر في وضح النهار، تلبس شروق الشمس بيديها سوار وترتمي من غنجها في سيفها مغرورة بالعسجد الفات انتباهي ريفها. مروا عليها كثر عربان وسروا ما قد قروا، كثير منهم ما قروا في الماء ملح الغايبين يسارب بجوف النهار. أقرب ملامح وجهي يطافي انكسار، جيت لك من وين ببدأ فيك أو كيف أوصلك يا شاهق حد الجبال. أنا تعبت أتأملك نقشي وحفرته سومريا في بدنك، لغة تقود التايه اللي ما فطنك يا إرث ميلاد السفين الماء رسنك. نقشي وحفرته سومريا في بدنك، لغة تقود التايه اللي ما فطنك يا إرث ميلاد السفين الماء رسنك. طلقتني الواسع فضاه وطاحلي من زرقته قطعة سما في ساحلي، ونزلت عربانك هلك مثل الغريب انقلت لك. مرة ثلاثيني سفر ما صغت لك قلادة من فضة النجم البعيد، ينتي عروس صادفتني بيوم عيد. هيأت لك هيأت لك لبست دسمال الحروف، عشقتك لكل الظروف أخذتك لضي القمر. سريت لك سريت لك أطوي المدى أغرج تراحي في يدي أثر من الرمل اكتفاءة مولدي، صوت لمكلوم حروف تهتدي ملامحك قبل الغياب. من قال عنك الشعر غاب؟ أطوي المدى أغرج تراحي في يدي أثر من الرمل اكتفاءة مولدي، صوت لمكلوم حروف تهتدي ملامحك قبل الغياب. من قال عنك الشعر غاب؟ غوايته أنت إذا استكتبك تاب، حتى السنين اللي مضت كانت تحاكي رحلتك ما بين ضلع عيني وتهديني كتاب. وإن كان لي موعد معك أقرأ شعوري لمسمعك، أبرتقي إدراكي استدراكي الفصل الخطاب. من قال عنك الشعر غاب؟ وانتي نبوءات المطر غيم انتثر
في كفي وسالة هضاب يا الراكض بصدر السحاب اشتقت لك استشرفك في كل صبح من صباحاتي قرى تشابكت ثم عانقت باسمك ثرى يمتد من فينيق ذاكرته ويسرد ما جري سي اللعاب الباحثين السابرين وسالكي زرق العباب يستلهم التاريخ وحصونه وقفت سن وحراب وامجاد عزم ما ركع رفع صواريه وفتح للرزق باب ينتي حكاية ثامنة لسبع عجاب استسمحك هذا الشعور هذا الحضور المرتبك هذا الغياب يصور أنا خلت البحر يا صور أنا خلت البحر من محبرة مجد عظيم وجيت لك طافي لك أطرافي أصابع دهشة المعنى وفرشاتي جناين روحي المتعلق بوصلك لما لذ وطاب اشتقت لك راجع راجع بلا رحلة بلا طير وجناح باكر تلاقينا الصباح استقبلك شكرا حضورنا الكريم نستمع الآن إلى آخر نص من الشعر الفصيح سيكون معنا الشاعر خليل بن خلفان الجابري لنص نخلة توقظ الأبراج السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مساءكم شعر يتدفق من جسدي هذا الليل ليعانق أرواحكم الطاهرة نخلة توقظ الأبراج عطشة وراء زجاج القير تختبئ بوحشة توقظ الأبراج تبتدئ كأنما سرب خوف حاط فانتفضت ذرى النخيل وغيظ الماء والكلاء عطشا وراء زجاج القير تختبئ بوحشة توقظ الأبراج تبتدئ كأنما سرب خوف حاط فانتفضت ذرى النخيل وغيظ الماء والكلاء إن استغاثت بنسل الغيم يربكها يا رب ذئب جفاف كاد يقترئ قيل ادخل الصرحة عل الغيم يكشف عن ساق فترفل في بلقيسها السبأ لعل فلكا شفيف الماء يعصمها تأوي إلى الكهف للجودي تلتجئ إن استغاثت بنصل الغيم يربكها يا رب ذئب جفاف كاد يقترئ قيل ادخل الصرحة عل الغيم يكشف عن ساق فترفل في بلقيسها سبأ لعل فلكا شفيف الماء يعصمها تأوي إلى الكهف للجودي تلتجئ حتى إذا طافت الأنواء كعبتها وكاد يشهق في أنفاسها الظمأ شقت بوارق فستان الرباب حمل المدام من قدم الغيمات
اتطعوا. حتى إذا طافت الأنواء كعبتها وكاد يشهق في أنفاسها الظمأ، شقت بوارق فستان الرباب، همل مدام من قدم الغيمات اتطعوا. توضأت من جرار الغيم وانتظرت، توضأت من جرار الغيب وانتظرت سجادة الروح قد يسمو بها النبأ، طورا تضيء لها الأسماء وحشتها، وتارة تطفئ النجوى فتنطفئ كالروح تحمل عبء الريح، كالجسد المشاع صمتا بثوب الغيب يهتنئ. توضأت من جرار الغيب وانتظرت سجادة الروح قد يسمو بها النبأ، طورا تضيء لها الأسماء وحشتها، وتارة تطفئ النجوى فتنطفئ كالروح تحمل عبء الريح، كالجسد المشاع صمتا بثوب الغيب يهتنئ. لم تبتكر مصعدا يفضي لشرفتها، فاصعد سلالمها السمراء متكأ، واهبط بمصباحها الشرقي في قبس كأنه عرق الأجداد ما ضمئ. تقول يا أرض جفن الماء يغمضني، بأي تلويحة للغيب أمتلئ، تصغي لأغنية المحراث نازفة لحنا على كنبات العشب يتكئ. أما شغفت بلحن الماء كم مطرا، أما شغفت بلحن الماء كم مطرا أعتدت متكئا فينا لمن هزأ. وكلما هب نعناع الطفولة لاحت لي رؤاك كباقي الوشم لو قرأ، طفلا يشاكس ضوء التمر يشعل قلب نخلة ودمى عرجونها يطع، وكان صيف فكاهي على يده اليمنى فتزجره اليمنى فتزجره اليسرى فيهترئ. وكنت أرمي عليه البسر يسبقني يدس نخب فراشات ويختبئ، طفلا يشاكس ضوء التمر يربك يشعل قلب نخلة ودمى عرجونها يطأ، وكان صيف فكاهي على يده اليمنى فتزجره اليسرى فيهترئ. وكنت أرمي عليه البسر يسبقني يدس نخب فراشات ويختبئ. هنا دخلت مرايا القيظ، هنا دخلت مرايا القيظ خالعة شال القرى وفتيل التمر منطفئ. قالت لي الأرض قالت لي الأرض إن الناس بي صبعوا، وساقطت رطب الشعرى وما برئوا. يا نخل يا شامخ الأبراج في وطني جدد شموخك، قل للقيظ ينكفئ لا تسمع البئر قد يعلو الصراخ به، وجدولي بهدوء الماء ممتلئ. يا نخل يا شامخ الأبراج في وطني جدد شموخك، قل للقيظ ينكفئ لا تسمع البئر قد يعلو الصراخ به، وجدولي بهدوء الماء ممتلئ. أحتاج راحة تشد الحرث
أغنية لا رقص جرارة يحشو بها الصدأ حتى أخيط جراح الماء من سعف أشد فأس أخي أستل من صبأ أحتاج راحا فشد الحرث أغنية لا رقص جرارة يحشو بها الصدأ حتى أخيط جراح الماء من سعف أشد فأس أخي أستل من صبأ. وشكرا لك. وختام هذه الليلة في هذه الأمسية، لقد تابعنا حتى الآن 15 مشاركا، وتبقى مشارك يختم أمسيتنا لهذه الليلة الذي يحمل الكثير من الحنين. نرحب بالشاعر خليفة مبارك الفارسي والذي يحمل النص قصيدة بعنوان حنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بون الرحى الدار بيد الدار، بون الرحى الدار بيد الدار، سمعنا وصل مرحبا ينعوده. بون الرحى الدار بيد الدار، سمعنا وصل مرحبا ينعوده. وبكم تبيعون فرحانه وكلها بكم صورة فرحانه، بسلم من القلب بيد الدار وبيد الشعر مرحبا ينعوده. بسلم من القلب بيد الدار فحول الشعر مرحبا ينعوده. قصيدة المشاركة. خيم ظلام الليل يسري صوت دافي محنين، تخمين مني جيت أشوف وشفت من محرابها وكل النوارس هادية، صوت البحر آه أنين، ليلة حنين بطولها واستبدلت جلبابها، والشمس تنسف شعرها ويلاحظ الصاري جبين، يزيل لون خضابها بحبالها وخشابها، تلبس ثياب الضو بشراع اللماني تستعين، مع ثوب فاخر خيط الوستاد أرغى ثيابها، علقت في باب المجد ذكرى مسيرك والسنين، يلي إلى الآن الحنين يزور عتبة بابها، علقت في باب المجد ذكرى مسيرك والسنين، يلي إلى الآن الحنين يزور عتبة بابها، تدمع معي عين الشعر وتسيل كالحرف الحزين، ونسيل محبر الحزن والملح بين أهدابها، ترسين في مين الفخر، ترسين في مين الفخر لجل العيال القادمين، لقصة تحكي لنا ونشم عطرة كتابها. يا عايدة بحرك وطن ارسي في بحر الغاليين، لا زال عطرك في الوشار يحن شوق ترابها. يا عايدة بحرك وطن ارسي في بحر الغاليين، لا زال عطرك في الوشار يحن شوق ترابها. تاريخك الناصع رقى مثل الشمس دايم تبين، في روس قزلات الصواري عزها شبابها، في ساقك الهندي فكر مبدع بسيرة مبدعين، شلمانها ضلع الصدر مركز على هيرابها، وكم من حنين يضخ من شلمانها للراحلين وللقادمين من القدر لأنهم عيال أحبابها. يا شامخة يا شامخة في صدر المدينة مثل فارس ما يلين، وقت المصادم ما يهاب المعمعة وصعابها، من صدرها من صدرها المصدام للموج الصعب والكادحين، مع صوت أويا مال قضت في المحيط شبابها، في ساحلك في ساحلك في ساحلك ذكرى
وحصيرا للسوالف والحنين، وليلة تسامر شوقها في الصد مع محرابها، وليلة تسامر شوقها في الصد مع محرابها. السلام عليكم. صاحب دمك. بإمكانكم مشاهدينا الكرام متابعي قناة عمان الثقافية وقناة عمان مباشر مشاهدة الإعادات التي راح تعرض لكم لاحقا بعد أخبار العاشرة على قناة عمان مباشر، وأيضا على قناة عمان الثقافية راح تكون الإعادة الساعة الثانية والنصف ظهرا في هذه الأيام الشعرية. كما يمكنكم مشاهدينا الكرام حضورنا الكريم متابعة أخبار مهرجان الشعر العماني العاشر على مواقع التواصل الاجتماعي @oman_poetry. وفي الختام يتفضل السيد سعيد بن سلطان بن يعرب البوسعيدي مدير المهرجان بتقديم هدية تذكارية لراعي أمسيتنا سعادة والي صور مسلم بن سعيد المحروقي. وفي النهاية مشاهدينا الكرام نصل إلى ختام الأمسية الثانية من أماسي مهرجان الشعر العماني العاشر بولاية صور. نلتقيكم غدا بإذن الله بوجود 14 شاعر فصيح ونبطي. مشاهدينا الكرام وصلنا إلى الختام، بإمكانكم أيضا متابعة مهرجان الشعر العماني العاشر أيضا على قنوات مواقع التواصل الاجتماعي تويتر فيسبوك والإنستغرام عبر هاشتاغ مهرجان الشعر العماني العاشر. مشاهدينا الكرام هذه تحياتي محمود بن سهيل تبوك، وتحياتي أميرة البلوشي، وتحيات طاقم العمل بقيادة المخرج قيس بعمر. إلى اللقاء غدا، موعدنا بنفس التوقيت 7:30.